يا جماعة تشوفوا القيوم، الظاهر والله أعلم أن اليوم في مطرة قوية. عاد تشوفوا شنو تحت على طول على شارع الراملة. من الأشياء اللي حبيتها بالفندق اللي أنا ساكن فيه، لاحظوا الحين أنا هذا فندقنا، لاحظوا كارفور وين، يعني كلها خطوات وتكون موجود بكارفور. بالنسبة للأشخاص اللي حابين يعرفون شلون يروحون حق استاد الكامب نو من الراملة، كل اللي عليك أول شيء تركب المترو الموجود هني، وبعدها تنزل في محطة ماريا كريستينا. يعني من الراملة تروح حق محطة كاتالونيا، راح تكون هي البداية، بعدها تمشون بأكثر من محطة راح يوديكم المترو وتنزلون في محطة ماريا كريستينا. حاليا بشارع الراملة، وإن شاء الله متجهين حق واحدة من الأماكن السياحية. من الأشياء الحلوة بمترو برشلونة، لاحظوا هني حاطين لكم الوقت الباقي على ما يوصل القطار. يا جماعة بالله عليكم هذه حالة وهذا موقف يصير. قبل شوي كنا بالمترو واحنا جايين نطلع، ولا الحبيب يطلع قبل مني وكان يقول لي يلا بسرعة تعال. الباب هذاك كان مفتوح، الباب اللي قدامي المشكلة أنا متعود إن لما أركب المترو أغلب البيبان يكونوا مفتوحين، يعني أي باب توقف قدامه لازم يفتح. لا هني غير، هني فاتحين لك بابين ومخلين الباقي مسكرين. زين أنا ما وصلت له ولا مسكر الباب، زين شو نسوي؟ الحين هو راح وصل حق المحطة اللي كنا نبيها وأنا رحت حق المحطة اللي بعدها. عاد تعال اخذ مترو مرة ثانية وارجع وسالفة. هالشيء حبيت انبهكم اياه عشان ممكن هالموقف ايضا انتم تمرون فيه. الحين وصلنا حق محطة تاراغونا وكنا نزلنا فيها. طبعا في البداية ما كنا مخططين حق محطة معينة، وهذا قلنا المحطة اللي راح تعيننا عليها هي اللي نبي ننزل فيها. فالمحطة اللي تعيننا عليها هي تاراغونا، فقلنا خلينا ننزل فيها نشوف شنو فيها ما فيها. وهذا حبينا نخلي اليوم يوم حر، ما نبي يعني يكون مخطط له 100%. لازم يكون عندك بالسفرة، لازم يكون في أيام تكون اسمها أيام حرة، يعني تسوي فيها اللي تبي تروح مجمع، تبي تسوي أي شيء، مو إلا يكون كل السفرة رحلات سياحية، وهذا من باب التغيير. الحلو بهالمكان اللي قاعد تشوفونه قدامكم انه تقدرون تصعدون لاعلى نقطة فيه، مثل ما تشوفون هني في ناس صاعدين فوق وتطالعون معالم مدينة برشلونة من نقطة عالية. مد يكون عشان نصعد فوق لازم نمر بالسلم هذا. قاعد تشوف السلم انت من تحت لفوق شكل؟ يا حبيبي اي رياضة، تكفى تبينا كل هذا. احمد ترى شكله مو من هني. داخل؟ خلينا نشوف. لأنه شوف شكله مسكر. يلا خلينا ندخل نشوف. مثل ما تشوفون حاطين الأكل في الطابق السفلي، يعني اللي حاب يتغدى أو يتريق، خاصة هذول حق فطور مثل ما تلاحظون عندهم بعض الأشياء. تنزل الطابق السفلي واقعد بهالمقاعد وعيش حياتك. هذه بعض الاشياء الرخيصه، لاحظوا على 1 يورو، في ارخص بعد. يعني هني هالمكان تقدرون تقولون فيه الغالي وفيه الرخيص. قربنا من اعلى نقطه بالمجمع. الله على هالاجواء الحلوه. طبعا بعد برا شكله شيء قوي، شكل المنظر من فوق راح يكون نار. بعد احلى من كذي ما في. لاحظوا هذا المجمع في نهايته من فوق، وبعدها يطل على شنو؟ يطل على هالمناظر الوايد قويه للامانه. الحلو بالمكان هذا مو بس انك تشوف المناظر من اعلى نقطه، لا ايضا حاطين لك بعض المطاعم تقدر تتمتع وانت قاعد تاكل وتشوف هالمناظر بنفس الوقت، فانت كأنك ضربت عصفورين بحجر واحد. يمكن البعض يتساءل ويقول احمد زين انت قاعد تقول لنا ان في مطاعم فوق وطلع له هذا، لكن احنا مسلمين يمكن يعني ما راح تناسبنا الاكلات، يمكن يقدمون اكلات خنزير وغيره. اقول لك ولا تهتم، لان ايضا عندهم مطاعم تقدم الاكل الحلال مثل ما تشوفون. يا جماعه بدال لا تسوون نفسنا وتدخلون المجمع وحالتكم حاله، كل اللي عليكم راح تلاقون بهذا المكان في اسانسير يصعدكم من هالمكان ويوصلكم عند اعلى نقطة مثل ما تشوفون.
من الاشياء اللي تقدرون تسوونها ببرشلونه انكم تركبون الباص السياحي. لاحظوا اللي قاعد تشوفونه، هذا هو الباص السياحي، راح ياخذكم فرة وجولة على أهم الأماكن السياحية الموجودة في مدينة برشلونة. ما يحتاج إني أتكلم لكم عن المكان من فوق إذا حلو ولا لا، لأنه بصراحة شيء ما ينوصف، خاصة مع الأجواء هذه إنه تو خلص المطر أو قاعد لحد الحين الأمانة قاعد يمطر بشكل خفيف. المطر الخفيف حلو إنه ما يأذيك وبنفس الوقت يعطي جمالية حق الجو. يعني لاحظوا الغيوم وهالاشياء، بصراحه وايد انا مستمتع بهالاجواء، اتمنيتكم ان تكونوا معي. لاحظوا المسبح هناك مكانه وايد قوي، يعني فوق اعلى شيء، ولاحظوا يطلع على شنو، على هالغيوم الصعبه. بس طبعا ما ينفع الحين السباحه بهالجو برد، عشان كذي ما قاعد تلاقون احد موجود بهالمكان. لكن اتوقع بالصيف يعني صج راح يكون شيء خيالي. خليني اقرب لكم اياه. شوفوا الحين وانا قاعد اقرب، لاحظوا يعني حتى ما في لا سياج يحجز او شيء يمنعكم عنه، لا شيء بصراحه وايد حلو، يبينا نجرب مسبح كذي. الشيء الوحيد اللي مخرب على المكان والمسبح اللي تو وريتكم اياه انه شوي في مباني قدامه يعني شوي قديمه، وهذا شوي تخرب من المنظر، لكن مع الاجواء هذه بس مجرد انك تقعد وقدامك مسبح وغيم وهذا خلاص كافي، انت ما تبي شيء من الدنيا. رايحين نشوف لنا اذا في اكل حلال وفي اكل من مطاعم الوجبات السريعه عشان ناخذ لنا على السريع ونطلع. ها احمد اشوفك قاعد تطالع بعض الاشياء. هذا موجود مالي مو موجود؟ يلا هناك احسن، والله احسن. اذان يبي وافل، كلها امس وافل ووايد عجبه. تبي مره ثانيه؟ والله شكلك كل يوم شكلك. مشكلة اقول شيء بلاعمي قاعد تعود. من الاشياء الحلوه بالمجمع ايضا اذا توهقت تبي تغسل ملابسك ولا اي شيء ثاني راح تحصل ايضا مكان لغسيل. مثل ما تشوفون قدامكم هني هذا مكان صالات السينما، ولو تلاحظون حاطين لكم بعض الافلام اللي راح تنعرض في السينما. من الاسواق اللي وايد يحبونها الناس اللي هو مانجو، موجود في هذا المجمع. حق اللي يحبون الرياضه والملابس الرياضيه هنا راح تلاقي ملابس برشلونه، وايد انديه يعني حتى ريال مدريد وبعض الانديه الاخرى. تبي مثلا جوتي غيره من الاشياء، اي شيء يخص الرياضه راح تلاقيه في هذا المحل. كم الاسعار؟ السعر هذه بعض الميداليات الموجوده 5 يورو 95 سنت، سعرها 5 يورو و90 سنت كل واحد فيهم، صح؟ ايوه كلهم. هذه بعض البضائع الموجوده في المحل، بصراحه محل وايد حلو. الظاهر اني باخذ هالكره سعرها وايد حلو، سعرها تقريبا 10 يورو، 9 يورو و95 سنت، يعني 10 يورو تقريبا. وهذه الكرة واشتريناها، انا كان عبالي ان سعرها 10 يورو لان حاطينها بمكان ومكتوب السعر 10 يورو، طلع سعرها 13 يورو. الكرة الصغيرة هي 10 يورو والكرة الكبيرة اللي نفس هذه شوي سعرها 13 يورو. حق اللي حاب يعرف اسم المجمع، اسم المجمع أريناس دي برشلونة. من الاشياء اللي وايد احب اني اشوفها باي دولة ازورها هي النوافير. لاحظوا النافورة اللي قدامكم، يعني بصراحة مجرد انك تطالع النافورة والماء وهو ينزل بروحه متعة. بالنسبة للاشخاص اللي ساكنين بتراجونا وحابين يروحون عن طريق الباص السياحي، لاحظوا هناك عندكم بعض الاكشاك اللي تبيع تذاكر الرحلات السياحية وايضا تبيع تذاكر الباص السياحي. ما شاء الله تبارك الرحمن، المطر للحين شغال. صراحة أنا توقعت إنه شوي وراح يوقف، لكن ما شاء الله مستمر. يا جماعة والله العظيم قلت خلاص بسكر الكاميرا ما بصور، لكن من شفت هالمنظر مع هالجو يعني غصبا علي لازم أصور. والله العظيم للحين مو متغدي، بس أقسم بالله لما تشوف الأجواء كذي وهالألوان ما تبي تضيع أي دقيقة تروح عليك. مثل ما تشوفون هذا الجدول يوضح متى تفتح النافورة وشنو اوقاتها اللي يعرضون فيها مع الموسيقى. في فصل الربيع وفصل الصيف تفتح من شهر 4 لشهر 10، من يوم الجمعة ليوم السبت، وهذه الاوقات. فصل الشتاء تفتح من نوفمبر لشهر 3، من يوم الجمعة ليوم السبت،
وهذه اوقات. الحين ان شاء الله رايحين حق مجمع اريناس دي برشلونه. طبعا احنا رايحين له من قبل، لكن الحين نبي نروح له، نبي نشوف هل مفتوح ولا لا. اذا مفتوح ان شاء الله نبي ندخل لنا واحد من الافلام الموجوده بالسينما. تونا داشين المجمع، مثل ما تشوفون اغلب المحلات مسكره. هذه الافلام اللي حاليا قاعد تنعرض في السينما الموجوده في مجمع اريناس دي برشلونه. ها احمد شنو تبي؟ ايوه عندك كل هالافلام. والتيم اللي ما نزل هني؟ ما شكله ما نزل. توني طالب هالهوت شوكليت الطيب عشان نمزج راسنا قبل السينما. تو اخترنا هالفيلم وان شاء الله الحين راح ندخله. تونا طالعين من الفيلم. للأمانة الفيلم مستوى متوسط، لكن المشكلة الأكبر اللي واجهتنا شنو؟ المشكلة الأكبر إن حاطينه فقط بالإسباني، زين على الأقل ترجمة بالإنجليزي شيء ما في. فحتى الفيلم حق الفيلم ما راح يكون وايد ممتاز. فكرته شنو كانت؟ فكرته إن في شخص خطف 3 بنات، لكن الشخص هو عنده انفصام شخصية، قاعد يصير عنده 23 شخصية، فكل مرة يتعامل معاهم بشخصية من هال23. الفيلم نوعا ما حلو، لكن يعني ما أشوف، أعطيه بالكثير 6 من 10.